بيبدأ الفيلم في الهند وبيكون في راهب نايم اسمه تانج، وبيكون تانج ده كاهن بوذي وعنده هدف ان هو يخلص العالم من الشياطين ويجيب كتب مقدسة سرية من الهند ويديها للمعلم بتاعه في الصين. وبيكون تانج عملاق جدا وكل اللي حواليه صغيرين، وبيشوف وقتها ان المعلم بتاعه طاير حواليه وبيكافئه على تعبه ده وبيديله هالة منورة وبيطلب منه ان هو يحطها ورا راسه. وتانج وقتها بيكون فرحان جدا ومش مصدق نفسه، لكن فرحة تانج دي وقتها ما بتكملش وبيقوم من النوم وبيكتشف ان كل اللي شافه كان مجرد حلم وان رحلته لسه في بدايتها. وبعد كده بنشوف تانج وهو مكمل رحلته مع الملك القرد اللي اسمه ووكينج. واللي ما يعرفش الملك القرد ده فده في الجزء الاول كان تانج بيحاربه، بس بعد ما هزمه قدر ان هو يقيده ويخليه تابع ليه. وبيكون موجود في الرحله دي معاهم اتنين كمان، ولان هم بيكونوا محتاجين فلوس واكل بيشتغلوا مع فرقه سيرك عشان يقدروا ان هم يكملوا طريقهم. وبعد ما العرض بيبدا تانج بيطلب من ووكينج ان هو يطلع يشارك، لكن ووكينج وقتها بيرفض ده لان شايف ان اللي هم بيعملوه ما يليقش بيه. فتانج وقتها بيفضل يزن عليه لحد ما بيعصبه، ولما بيناديه بالقرد ووكينج بيفقد اعصابه وبيبدا يكسر كل حاجه قدامه. ووقتها بيقلب المكان كله والناس كلها بتهرب وهي مرعوبه، واهل القريه فعلا وقتها بيدوهم فلوس، بس بيكون السبب مش ان العرض عجبهم، بيكون عشان يمشوا من عندهم. وبعدها تاني يوم تانج بيصحى بدري عشان يدور على شويه ميه عشان يقدر ان هو يعمل بيهم الفطار. واثناء ما هو بيدور بيلمح بيت شكله غريب، ولما بيقرب منه شويه بتخرج له بنت جميله وبتستقبله وقتها بكل ترحيب وبتقول له هو واصحابه يدخلوا يفطروا عندهم. وفعلا بيدخلوا، وبعد ما بيدخلوا البيت بيلاقوا المكان كله مليان بنات وكلهم بيعاملوهم بكرم كبير. لكن ووكينج من اول ما بيدخل بيحس ان في حاجه مش مظبوطه، وبيعرف على طول ان البنات دول في الحقيقه شياطين عناكب، فبيفضل يستفزهم لحد ما بيكشفوا عن شكلهم الحقيقي وبتبدا معركه قويه جدا ما بينهم. اما ووكينج بيقدر في الاخر ان هو يهزم ملكه العناكب، ولما تانج يحاول يطهرها ويخلص روحها من الشر ووكينج بيسبقه وبيقضي عليها، وده بيخلي تانج يزعل منه جدا لان هو كان عايز ينقذها مش يقتلها. وبالليل ووكينج بيكون خلاص وصل لاخره وبيتكلم مع باقي الفريق وبيقول لهم ان هو ناوي يخلص من تانج لان هم تعبوا بسببه جدا، بس الاتنين التانيين بيحاولوا ان هم يمنعوه وبيفكروا ان تانج معاه ضربة كف بوزة اللي محدش يقدر يقف قدامها. وتانج وقتها بيكون بيسمع كلامهم من بعيد وبيخاف لان هو في الحقيقة ما عندوش القوة دي، فبيقعد وقتها يدعي البوزة ان هو ينقذه. وللصدفة وقتها واحد من الفريق بيسمعه وهو بيعترف بالحقيقة دي، فبيروح وقتها يقولها لوكينج. وساعتها ووكينج ما بيصدقش نفسه وبيقرر ان هو يواجه تانج، وفعلا بيهجم عليه، بس قبل ما بيوصل له فجأة بينزل نور قوي جدا من السماء وبيخليه يتراجع على طول. والنور ده وقتها بينجي تانج من غير ما يحصل له حاجة. وبعدها بيكمل تانج وباقي الفريق رحلتهم لحد ما بيوصلوا لمملكة بيكو، وهناك بيستقبلهم الوزير وبيرحب بيهم وبيوصلهم للقصر عشان يقابلوا الملك. ولما بيدخلوا القصر بيلاقوا الملك قاعد وحالته غريبة وبيكون مش مهتم بأي حاجة حواليه، وكل اللي هو بيدور عليه ان هو يلاقي حاجة تسليه وتخرجه من الملل اللي هو فيه. وبعد ما بيعرف ان تانج واصحابه عندهم قدرات مختلفة بيطلب منهم ان هم يعملوا عرض قدامه عشان يتسلى، لكن تانج بيكون متردد لان هو مش جاي يقدم عروض. وساعتها ووكينج بيتدخل بطريقته وبيحط لتانج تعويذة بتخليه يقلد حركاته ويتحكم في جسمه من غير ما يقدر ان هو يوقف نفسه، وبيبدأ يستخدمه في العرض قدام الملك. وفي الاول الملك واللي في القصر بيكونوا مبسوطين باللي بيحصل والكل بيضحك، لكن ووكينج بيفضل مكمل وبيزودها اكتر لحد ما تانج بيلاقي نفسه بيعمل تصرفات محرجة قدام الناس. وبسبب التعويذة تانج بيبدأ ان هو يضرب الملك قدام كل اللي موجودين في القصر، والملك وقتها بيتعصب جدا. وبعدها الوزير بيتدخل عشان ينهي المشكلة وبيقدم لهم حاجات تساعدهم في رحلتهم، وبيطلب منهم ان هم يسيبوا المملكة وما يرجعلوهاش تاني. وبعد اللي حصل في القصر الخلاف ما بين تانج ووكينج بيكبر جدا لان تانج بيكون شايف ان اللي حصل ده كان بسبب تصرفات ووكينج وان هو كان لازم يتحكم في نفسه اكتر من كده، وبيطلب منه ان هو يركع له. ووقتها ووكينج بيرفض ده وبيقول له ان هو بيذله ومش بيفكر في مشاعره قدام الناس، وانه خلاه يعمل كده عشان يحس ان الامر مذل. لكن بعد كده تانج بيحس ان هو قاسي على ووكينج وبيقرر ان هو يعتذر له عن الطريقه اللي كان بيتعامل بيها معاه، فبينزل وقتها على رجله وبيركع له وبيطلب منه فرصه جديده. ووكينج ساعتها بيسامحه وبيقدروا ان هم يتصالحوا مع بعض، وساعتها بيرجعوا للوزير وبيطلبوا منه فرصه كمان عشان يثبتوا نفسهم. فالوزير وقتها بيوافق ان هو يديهم الفرصه دي، وساعتها ووكينج بيشك ان الملك اللي قدامه مش طبيعي وان في حاجه غلط بتحصل في المملكه، فبيروح له وقتها وبيبدا يواجهه قدام كل اللي موجودين في القصر وبيفضل يضربه وبيحاول يكشف حقيقته. لكن الملك بيحاول ان هو يخبي حقيقته ويظهر ان هو بيلعب وبيفضل يضحك، وتانج وقتها بيكون مستغرب جدا من تصرفات ووكينج وبيحاول يفهم هو ليه بيهاجم الملك بالشكل ده، خصوصا ان مفيش دليل واضح قدامهم. لكن ووكينج وقتها بيكون مصمم على موقفه وبيكمل ضرب لحد ما شكل الملك بيبدا ان هو فعلا يتغير وبتبدا تظهر حقيقته. وساعتها بيكتشفوا ان الملك اللي قدامهم ده شيطان متخفي وان ووكينج كان عنده حق من البدايه. وبعد ما بتبدا تظهر حقيقه الشيطان بتبدا مواجهه ما بينه وما بين ووكينج، ووكينج وقتها بيدخل في قتال قوي جدا معاه عشان ينقذ الملك الحقيقي. وبعد معركه طويله ووكينج بيقدر ان هو يهزم الشيطان وبيكشف الخدعه اللي الشيطان كان عاملها، ووقتها الملك الحقيقي
الحقيقي بيقدر ان هو يطلع من مكانه بعد ما كان محبوس. وقتها اهل المملكه بيعرفوا ان تانج واصحابه هم اللي انقذوهم، والملك الحقيقي وقتها بيشكرهم على اللي عملوه وبيكافئهم على مساعدتهم. وبعد ما الملك بيكافئ تانج واصحابه بيقرر ان هو يكافئهم ببنت جميله تكمل معاهم الرحله لحد الهند، وبيكون البنت دي اسمها فليستي. بس وقتها تانج بيرفض ده وبيقرر ان هو يمشي من المملكه من غير ما ياخدها معاه. بس طول الليل وقتها تانج بيفضل يفكر فيها وبيفتكر حبيبته القديمه دوان واللي حصل ما بينهم، وبيبدا وقتها يندم ان هو ما خدش فليستي معاه. وفي تاني يوم الصبح تانج بيرجع تاني للمملكه وبيطلب من الملك وقتها ان هو ياخد فليستي معاه، فالملك وقتها بيوافق ان هو يديها له، وبعدها بيكملوا الرحله بتاعتهم. وبعد ما فليستي بتنضم للفريق بيحصل مشاكل كبيره جدا ما بينهم، خصوصا ان هوكينج مش بيكون مرتاح لها وبيفضل يقول لتانج ان هي شيطان وان هي مش سهله. ووقتها هوكينج بيبدا فعلا ان هو يثبت لتانج ان هي شيطانه، فبيطلع المرايه اللي بتكشف الشياطين وبيخليها تقف قدامها، لكن لما بتقف قدام المرايه ما بيظهرش اي حاجه. فبيحاول وقتها هوكينج ان هو يثبت كلامه بطريقه تانية، فبياخد من دمها وبيحطه على المرايه وبيقول ان هي لو كانت شيطانه حقيقتها هتظهر قدام المرايه، لكن برضه المرايه ما بيحصلش فيها اي تغيير، وده بيخلي تانج يصدق ان هي بنت عاديه ويشوف وقتها ان هوكينج بيظلمها بسبب شكه فيها. لكن هوكينج بيفضل مقتنع ان احساسه صح وان في حاجه مستخبيه ورا فليستي. وبعد ما فليستي بتاخد تانج لعيلتها وهوكينج بيفضل ماشي وراهم وهو لسه مش مطمن لها. بعدها بيوصلوا للمكان اللي هي بتقول ان هو بيت عيلتها، وهناك تانج بيقابل اهل فليستي وبيبدا يصدق اكتر ان هي مجرد بنت عاديه، لكن هوكينج وقتها بيكون لسه شايف ان في حاجه غلط وبيفضل يراقب كل تصرف حواليه لان هو حاسس ان المكان ده مش طبيعي. وبعدها بيبدا يهاجم اهل فليستي عشان تتحول لشيطان وتبدا تدافع عنهم، لكن ده وقتها مش بيحصل. ومع زياده الخلاف ما بينهم هوكينج بيحس ان تانج مش بيثق فيه رغم كل اللي هو عمله علشان يقدر ان هو يحميه، وبيبدا وقتها الغضب يسيطر على هوكينج والخلاف اللي ما بينهم وقتها بيتحول من مجرد خلاف لمواجهه. فتانج وقتها اللي كان طول الوقت بيعتمد على هوكينج وبيحتمي فيه بيلاقي نفسه المره دي قدامه كخصم مش كصديق. وهوكينج كمان بيبدا ان هو يتعامل مع تانج بطريقه مختلفه، وكأن كل اللي بينهم من ثقه وود بدا ان هو ينهار بسبب اللي حصل، وده بيخلي العلاقه بين الاتنين توصل لاصعب نقطه من بدايه رحلتهم. وبعدها فليسي بتروح لتانج وهو قاعد لوحده وبتبدا تساله عن دوان حبيبته القديمه وبتخليه يحكي لها عن اللي حصل ما بينهم. وساعتها تانج بيفتكر دوان وان هي كانت صياده شياطين زيه وان هما الاتنين كانوا بيحبوا بعض جدا، وبيحكي لها وقتها ان هوكينج كان السبب في موتها وان الحادثه دي فضلت مأثره فيه لحد دلوقتي لانه ما عرفش ان هو يحميها وخذلها. وفليسي وقتها بتسمع كلامه وبتحاول تقرب منه اكتر. وفي نفس الوقت ده بنشوف هوكينج وهو اتحول لشيطان وبدأ يدمر في القريه ويقتل في كل الناس اللي فيها، وبيقولوا لهم ان هوكينج بيدمر في القريه ولازم نسيطر عليه. فبيجري وقتها بسرعه تانج وفليسي وبيروحوا للقريه وبيلاقوها كلها متدمره وان هوكينج قتل اهل القريه، فوقتها بيتصدموا وساعتها بتخاف فليسي على اهلها. وبنشوف وقتها ان هوكينج مستنيهم وبيفضل يضحك، وساعتها بيسالوا تانج هو ليه عمل كده، فساعتها بيرد عليه هوكينج وبيقول له ان هو السبب في ده علشان هو مش بيصدق اي حاجه هو بيقولها له، وبيقول له ان كل اللي قتلهم دول شياطين، وبيقول له برضه ان هو هيقتلها هي كمان. وساعتها بيخاف عليها تانج وبيحاول ان هو يبعدها عنه، وبنشوف وقتها هو بيحاول ان هو يستخدم تعويذه تهديه ولكن هوكينج بيقدر ان هو يمنعه. وساعتها هوكينج بيبعد تانج عن فيليستي وبيكون لسه هيضربها بس تانج بياخد بدلها الضربه، ومن كتر خوف فيليستي على تانج بتبدا تعترف ان هي فعلا شيطان. وساعتها تانج بيتصدم جدا وبتبدا تقول الحقيقه، ولما بيسمع هوكينج الحقيقه بيتحول لكائن ضخم جدا وبيمسك تانج وبياكله. وساعتها فيليستي بتنهار وبتبدا تحاول ان هي تنقذ تانج وبتحاول ان هي تطلع على هوكينج، وبيبعد وقتها هوكينج عن المكان وبيوصل لاعلى جبل. وساعتها بنشوف الوزير وبنشوف ان هو اللي طلب من فيليستي ان هي تدخل ما بين فريق تانج عشان تسبب الفتنه ما بين تانج وما بين هوكينج، وبيبان وقتها الوزير على حقيقته وبنعرف ان هو شيطان. ولما بيبدا يعترف بالحقيقه وان هو كان عايز يستولي على هوكينج بنشوف ان هوكينج ما قتلش تانج وبنعرف ان هو لسه عايش. وساعتها تانج بيقول له ان الخلاف اللي ما بينهم والعداوه اللي ظهرت كانت مجرد تمثيليه عشان يخلوا الشياطين يصدقوا ان هم بقوا اعداء ويكشفوا اللي ورا خطتهم. وبعدها بتبدا المعركه الاخيره لما الوزير بيستدعي قوه كبيره وبيحاول ان هو يقضي عليهم، وهوكينج وقتها بيدخل القتال بكل قوته وبيحاول ان هو يحمي تانج وباقي الفريق، ومن الناحيه الثانيه تانج بيحاول يواجه الشر باكتر من طريقه ويتخلص من الوزير. وفي النهايه تانج بيستدعي قوته الروحيه وبيستدعي قوه بوذا وبيظهر الكف اللي بيقضي على الشياطين وبينهي المعركه. وبعد انتهاء المعركه تانج بيروح لفليستي عشان يحرر روحها من الشر، وهي وقتها بتطلب منه ان هو يتخلص منها عشان الشر اللي جواها كبير جدا وخايفه ان هو يتاذي بسببه. بس ساعتها فليستي بتعترف لتانج ان هي بجد كانت بتحبه وبتساله اذا كان هو كمان بيحبها ولا لا، بس تانج وقتها بيقول لها ان هو لا ولسه شايل في قلبه حب دوان ومش قادر ان هو ينساها. وساعتها بتبدا روح فليستي ان هي تتحرر وبتودع تانج، وبيرجع وقتها تانج وهوكينج وباقي الفريق يكملوا رحلتهم للهند من جديد بعد ما رجعت الثقه ما بينهم وبقوا اقوى من الاول. ولو الفيلم عجبك ما تنساش ان انت تعمل لايك وسبسكرايب للقناه، وسلام.